جرب ترند الدرا وعطينا رأيك. كثير جربت معكم ترندات، بس هذا الترند بالذات حاسه حيطلع شيء كثير بشهي. يعني لازم انتم عم تشوفوا هذا الفيديو لازم تتابعوني، لانه عم بعمل لكم وصفة كثير طيبة، ولانه كمان بقيان لي بس متابع لصير 55,000 متابع، فتابعوني يا جماعة ما بتخسروا شيء. okay، قليت الذرة بالزبدة وحطيت لها ملح وشطة، وهلا رح احط لها شوية فلفلة حرة، وهلا بنسقط فوقهم معلقة كبيرة من الجبنة السائلة وبنحركها معهم. ما الجبنة السائلة والذرة حبوا بعض، بنكت فوقهم جبنة موزاريلا، ومن عندي رح احط شرائح جبنة مطبوخة. شوفوا لي كيف صاروا. لازم تطلع معكم بهذا القوام. ويلا هلا نقدمها. بدنا نجيب كيس شيبس، بدك منه كمشة كبيرة هيك، ونحطها على صحن بهي الطريقة. واخر شي رح احط لها شوي كريمة سائلة. اوه بتجنن، بس طلعت شوي مالحة. اليوم اخر حلقة من المسلسل اللي عم تابعه، ما بدي هون يخلصوا، رايح كمل المسلسل. السلام عليكم.